رح اخد هي، okay، رح الف الفها هيك. One second، في هون لقاطة بدي زرة لحتى ما تفك. اوبا، ترى صارت عنا بهذا الشكل الكامل. okay، انا توقعت انه هذا الموضوع يكون سهل، بس اذا انت ولا مرة لافة شعرك وبدك تلفيه، بنصحك تلفيه بالقطعة الكبيرة الكاملة، لانه هدول بصراحة كتير صعبين، وانا وحدة بلف شعري مرتين بالاسبوع. So تعرفوا لو كم مرة فكيت ورجعت عملت بودوناش ما عم يعني كثير عضلوا كتافي بصراحة. المهم هلا عنا هي، okay، لفيت شعري القسم الثاني منه. عم بنطر مين بحبك قد الدنيا، بحبك مين. اخ الزر.